أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله وأشهد أن عيسى عبد الله ورسوله. الآن بلغتهم والله يا إخوان سبحان الله هؤلاء أقبلوا إلى دين الله عز وجل، قالوا هذه كنيستنا حولوها إلى مسجد، لكن سبحان الله هؤلاء يحتاجون إلى توسعة المسجد، يحتاجون إلى من يكتب لهم شيخ محلي يعلمهم ماذا يسعى المسلم الجديد جهله، يحتاجون يا إخوان والله إلى يد المساعدة. هؤلاء فقراء ربما يمر عليهم اليوم واليومين والثلاثة والأسبوع أحيانا والله ولا يطعمون. لماذا نفعل هذا الكسر المباشر؟ هل من أجل أن يرانا الناس؟ لا والله. أسأل الله أن يرزقنا وإياكم الإخلاص. ولكن نحن يا إخواني لا حول لنا ولا قوة إلا بالله أولا ثم بأهل الخير. هؤلاء إخوانكم يحتاجون إلى من يمد لهم يد العون. كان كنيسة كبيرة تحول الإسلام وقال هذه كنيستي. من لهذا الخير أشابه الله؟ انظر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. هل رأيتم مثل هذا من قبل؟ سبحان الله. يقول النبي صلى الله عليه وسلم أن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم، خير لك من الدنيا وما فيها، فما بالك بإقبال قرية بكاهنهم بكنيستهم بكل شيء أتوا إلى دين الله عز وجل. والله إنه الخير، لكن من يمد يد العون لهم إخواني بارك الله فيكم للثبات على دين الله عز وجل. هذا صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. كلام نسيب جزاكم الله عنا خيرا، ونسأل الله تعالى أن يبارك فيكم وأن يحفظكم. كاهن كنيسة يقبل إلى دين الله عز وجل ويقبل الناس من خلفه، يحول المعبد والكنيسة إلى مسجد، يعني فعلوا كل شيء. فأين إخواننا من أهل الخير؟ جزاكم الله عنا خيرا.